يقول خليل أنا عندي حكي يفضح نهايات الرحيل، بس القدر مد الضياع وخان الجواد بفارسة. لا يخدعك وهجة طموح، طريقنا مظلم طويل مثل القمر، وجهه قريب لكن صعيب تلامسه. نزرع مواسم من أمل ونحصد مناجل مستحيل، والبيدر الحلم النبيل اللي يبوقه حارسه. هذا هو الواقع مرار، لا تحسب الشاعر ذليل. الموعد الوهم مطر من قبل نظمه دارسة. زيفن ملك 40 سنين، جيلا عطل كذبه لجيل. نستودع الغيمه عجوز وبكرة تجينا آنسة. شف ضحكتي ما هي فرح لا ولا صبر جميل، أضحك قهر مجبور أبوس خد السنين العابسة. في عصرنا بسطبلها ما يطرب الخيل الصهيل، وأنا وبعض خيولنا همومنا متجانسة. لبست بشت حكايتي عن نسمة الفجر العليل، مليت أدور عن ربيع برض الجفاف اليابسة. أحبها أحبها وين الهروب يا عضدي الأيمن خليل. أحبها أحبها وين الهروب يا عضدي الأيمن خليل. دام المكان 4 جهات وعيون قمرة خامسة. بعيونها ازناد الغموض بعيونها ازناد الغموض، اشعل ضم احساسي فتيل. مرة تأمل خافقي ومرة بصدي تحامسة. صارت هي الرمز الوجود لا مالت الدنيا تميل، صارت هي الصوت الحياة حتى القصيدة تنافسة. ترسم لي اليمنى نهر الله. تزرع لي اليسرى نخيل، تبحر بنظراتي شمال دور الحكيم تمارسه. وانا قنعت بمدها دام الزمن معنا دخيل، ولازلت هيم من الوله لجل بضحكها مسك.